هلا هون بننزل بال mode duo squad. طبعا كلنا بنعرف هذا ال mode فيه كتير غدر وما فيه cover مزبوط، مثله مثل اي mode. هون في اثنين فوقي، دمي low، ما فيني لبش ابدا، كمشين علي درج، فلازم اسمع صوتهم، احفظ صوتهم مزبوط. وزدت عليهم مولوتوف. هون بفتح مولوتوف بشيل فيها اثنين. حلو، اول ما دغري اخذ واحد منهم knock دغري حبش لقدام. هي افضل فرصة، ما لازم اعطيه فرصة يريفو ابدا. وطلعت كان التاني knock. ايه اعطيني نوكات ايه. هلا هون اذا بتلاحظوا صاحبي knock شباب. هلا في كتير ناس بتلعب duo squad، اذا تنوك رفيقه وكان بعيد بتقول خليني انسى امره ما ريفه ابدا. بس انت ما تنسى انه بعدين بدك تاخذ الروح، يمكن واحد يكون مكمبر لك. على طول بال mode بفضل واحد او اثنين بيكمبروا، ما بتعرف وين اراضيهم، فلازم قد ما فيك تتمسك بصاحبك، يعني ينزلوا لتحت انت وياه يا ما تخلي واحد فيكم ينزل لتحت. حلو، هون بريفو نظبط دمنا على المزبوط، بنخلي البوستات تعبت على المزبوط. هسه في عدد بال mode، ما في دم، ما في شيء، ما فينا نروح على اي منطقة، محل ما نروح بيكون في ناس. وطبعا جماعة السفينة كانوا كمشين علينا، فبنشوف شو بده يصير لبعدين. هون بنفتح ند بسكرة، بعرف انه تبع السفينة نوكوا لهاد، فبيجي بدي اسرق له الكل، بدي اقهرهم لتبعون السفينة حتى يبشروا لعنا. يعني افضل حل انك تعمله لتبعون السفينة، اذا سرقت لهم كل يعصبوا ويقول سرق لي الكل خليني بش عليه. وفوق هيك اسا ما حدا منهم بش، فبنضل شوي بنشوف شو الوضع على الشمال. كان في قواص شوي، دمنا له درع واحد مدمج، والصاحبي ما عنده دم بالمرة، لاحظوا رقمه 2. بنصبر على حالنا شوي. هلا هون بتذكر انه معي صولجان. هون كان في واحد اخذ cover بنشيله، كان fight وكان نزل يهيل دمه. برا اجيب منه loot. ها. تمام، نتأكد انه على الشمال الجماعة الشمال ما بيغدرونا بعده. فشو لازم هلا يصير؟ في قصة اثنين بالسفينة، لازم هدول نشيلهم قبل اي حدا برا. فاللي بيصير هون بفتح ند بزتها، اكيد لازم يكون تدمج فيها هاد لانه صوته كان قريب عليها، وهن فتحوا مولوتوف وزتوها. بش قدامي، حاول على السفينة. حلو، هون راحت المولوتوف. لك بشوا لنا بقى، ايه لك اعملوا لنا فقشة البريمو، ايه. حلو، لهلا ما بدهم لا يبشوا وبدهم يكمبروا هونيك حتى ياخذوا الروح. فنحن لازم بقى نحرك اللبن ونعمل شيء يفيدنا ونخلص من هال fight. بيجي بقول لصاحبي معي صولجان، خلينا نفتحه على البناية اللي قدامنا، وهيك easy بنشيلهم لانه هن اخذين cover علينا، بيكونوا مبينين علينا هن وين. بس نطلع لهون وما حسوا علينا. هون رفيقي بيشيل واحد وانا بشيل التاني. ايه نوكن ايه. حلو، هون مهن بيعطونا كليتهم لانه ما عاد معن حدا، وبيلبسوا القميص وبيجروا لتحت. هون اخر شي كالعادة كنا اثنين وكمبر وشالونا. هون بننزل ببوشينكي، كان في squad عراقي اساطير، يعني من اوحش السكوادات يلي بواجهها ببوشينكي. حلو الحديث. هلا هون منبش عليهم، بياخد واحد منهم knock finish، بشيلني واحد كان على الكنيسة aim و اسطوري. شوفوا يا دوبني مبين هيك، يا دوب كتفي مبين، قدر ينوكني وضربني هدات. انزل لي. هون بنزل عند صاحبي من ورا. هلا هذا ال squad شباب، هيك squad كامل، خصوصي انت ما بتعرف خصمك شو معه جهاز، يمكن يكون معه 90 frame، يمكن يكون بيلعب iPad 120 frame او 90 frame. فبدك تحترم خصمك وتعرف كيف تبشله او تعرف كيف تسحبه لعندك، مشان ما تكسر تليفونك وتقول شيرني من ورا ال cover. حلو الحديث. هلا هن بيعرفوا فينا ونحن بنعرف فيهم. هداك تبع الكنيسة رجع ريف صاحبه وبرجع بدهم يبشوا بشة وحدة. هون هذا بفنش bot، هذا ابو ال AK الفزاعة. وهون صاحبي بدبل اثنين منهم. نحن وبدنا نبش بياخد صاحبي knock، بقول له رجع لعندي هلا من وقت نبش. هلا هون اللي صار هوليك اثنين تنوكوا ما فنش ولا واحد منهم، ورفيقي knock وما فنش ولا اياه. هذا اللعب الصح، لما تلعب knock بدون finish، خلي عندك ثقة بحالك انه انت قادر تشيل ال squad. يعني انت حتى لو نوكتهم ما انه والله تكلب على الكلات، خلص العب تكتيك. هلا هون رجعنا لورا، قلنا خلينا نسحبهم لعنا، كنا ضاربين flare بدهم يرجعوا على ال flare غصب عنهم. هون بنعبي boost على الاخر. هون ببلش اسمع خطوتهم انه بلشوا يقربوا. هذا اول واحد بسحبه لعندي، هذا دغري knock finish. خلص اذا close knock finish على السريع مشان ما يعمل له استطلاع لصاحبه انه وين مكمبر. وبرجع كمان الثاني كذلك الامر، بشيلوه finish وبش علينا. ايه بشوا لنا. ايه حلو. هذا الثالث knock finish. هون صاحبي بياكل nade من الرابع، والرابع بيكون راح يريف. هون بحاول اني شيله، بقدر دمجه شوي صغيرة بس ما قدرت شيله بال UMP، مسافة بعيدة وراح يريف. ثاني nade وانا بفنش بخويه. هلا هون نحن ببيت السولو بوشينكي، في كان بساط فوقنا، هن squad كامل متوزعين، شي بالبساط وشي بالسيارات. هذا اول واحد كان بوشي هون، فتحت عليه scope 3، اذا بيك دغري شيله، ركب بالسيارة ورجع راح. هذا البساط اللي فوقي راح، صار تقريبا حيصير بنص بوشينكي، عم يلف كم من فوقنا يشوف ويننا ويضل صاحبه هذا اللي قدامنا انه نحن وين، مشان يحاول يفتح لنا nade، بس للاسف ال nade تبعته ما بتوصل لعنا. هذا ال fight شباب بدكم تعتمدوا على الخسارة فيه 80%، لأنه ال squad متوزع، ما بشين بالسيارة مع بعضهم. squad متوزع، يمكن تشيل انت واحد قدام يكون في واحد على اليمين يشيلك، يمكن تشيل على اليمين اللي ورا يشيلك. فهون بقول له لصاحبي احسن حل بنعمله ناخذ البساط ونروح نواجههم بعماير school. هذا افضل حل لانه ال squad متوزع. وحتى شوفوا فتحت البساط ورجعت، ما كان cover، رجعت حطيته cover لانه عن جد بنواجه ناس ايما نار نار على الاخر. ما بدنا ندمج الدروع لانه بتعرفوا بعماير school هلا بده يصير مشاكل كتير، لازم نحافظ على الدرع ونحافظ على الخوذه. هم نروح بقى على العماير ونتفاجئ انه بالعماير في كذا team وعم يطبشوا ببعض وعم يفنشوا بعض وغير هذا ال squad، يمكن هذا ال squad اللي بشل عنه هون هرب من هونيك. فهون بقول له لصاحبي خلينا نطلع على فوق على الجبل. شوفوا ال lag، يعني مبين من التليفون قديش عندي عم يلج كتير كتير، كان في ناس كتير. بقول له خلينا نطلع على الجبل نحاول ناخد حدا knock finish، نوك، المهم نعمل اي شيء ونبش لعندهم. حلو، هون بنزل بالبساط. حلو، هلا هون باخد واحد knock finish. بقول له لصاحبي خلينا نفتح البساط ونبش دغري على سطح العمارة لانه هن هلا حيدقوا ببعض. وهون بتبش علينا باقي، ايه بشوا لعندي ايه. اول واحد بياخده knock، بيرجع التاني بضيع فيه ال aim وصاحبي بيفزع لي وبيغدروا من ورا. ايه حلو، هون بسمع في صوت واحد ورا الصولجان، بفتح على nade وبنوكه بال nade ومفضل هسه بس صاحبه ما خلينا يفوت لعنده يتريف. نوك رفيقي، بنرجع هون بنبش على اخر واحد، بش عليه ايه بش عليه في سقفه ايه طلع. حلو GG. يا اخي العراقيين وحوش، عندهم damage والله منه طبيعي، وحوش وحوش. GG يا اساطير. ايه حلو، هون بنشوف واحد تحتنا، نزلنا عليه بالبساط، هو مفكر انه ما شايفينه، كمبر بالحشيش، قوم من الحشيش ايه، بناخده knock finish. قصة في معه 3. حلو، هلا هون جماعته ببشوا، صاحبي بدبل فيهم 2، بشيل الاول وبشيل الثاني. هلا في واحد شاله من ميلة الصولجان على اليمين، خليكم ذاكرينه. هون انسرق kill من واحد solo squad ورانا، سرقوا ال kill لصاحبي. هون بفتح على nade بسمع صوته هونيك، بس انا وعم زتها بيكون غير محله، بيرجع هو ببش لعنا بالصولجان. حلو الحديث، معه السلاح الجديد MG 3، مزبط حاله، بش لعندي ايه GG. تمام، هلا هذا اللي قلت لكم احفظوا محله على اليمين، هذا راح يريفه، كان هذا رابعا. هذا ال squad خلصنا منه، هسه مفضل 2. حلو، هلا هون بيطلع على الكل message انه نزل knock هذا اللاعب، يعني هسه مفضل بس لاعب ضدنا. وهون صاحبي قدر يلمحه واخذ ال kill. تمام، هون سمعنا صوته انه بالبيت، بفتح له nade بزبط عليه. لك بش عليه ايه. يلا GG، لا تنسونا من ال subscribe وال like وال comment الحلو منكم، وانتظروني بالفيديو القادم. Victory belongs to us.